المؤثرات الصوتية أو ساوند إفيت تعتبر أكثر من 50% من الفيديو لأنها هي التي تعطي الحياة، ولن يمل المشاهد من مقاطعك في هذا الفيديو. وبتحديد في الوصف ستجدون أكثر من 100 مؤثر صوتي سوف تحتاجها في فيديوهاتك إن كنت مهتم بسمع المؤثرات الصوتية قبل تحميلها، فتابع الفيديو النهاية. Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.